جعان والجوع مقطع حشايا. استنطت وقلت شنو الحكاية؟ سمعت بنت الجيران بتقول اقعدوا دايرة السفرة جاية. نطيت وقعدت في إحدى الزوايا، وجابوا السفرة وتمت منايا، وشفت الدجاجة مشوية بالشواية، وجاني الورق ملفة في طرقايا. سيد البيت عاين لي لكم مسكتين جفايا، قال الزول ده ما اكل لحم له سنين. في جوا قلبي قلت ولا من زمن جدودنا الاولين. وجابوا الشاي وشربت كوبايتين، وبعد خطيتها قلت عسل النحل المعدوم ده جابوه من وين؟ التحية لكل واحد سمين، واقول له دي نعمة من ربنا ما تتعقد. والناس بيقولوا العسكرية والغربة والسجن بيعلموا الرجالة، أنا بزيد لهم حاجة رابعة، هي الرجيم. أي واحد سمين بيعمل رجيم وبيضعف والله قمة الصبر وقمة الرجالة. كونك تشوف كل اللحوم اللي قدامك وكل الطبيخ وتاكل سلطة وزبادي، دي قمة الرجالة. السلام عليكم.